لا اهلا ولا سهلا، لا اهلا ولا سهلا، لا اهلا ولا سهلا، لا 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 لا. عرف عرف. يعطيكم العافية. هذا ابو جمال، هذا ابو جمال زلمة كبير بالعمر، طلعوا هاي ايده مكسورة وهذا راسه مضروب. هذا اللي تعدى عليه تبع جهاز امن الدولة، اللي لبس بدله جهاز امن الدولة. الحمد لله على سلامتك يا ابو جمال. هذا اللي تعدى عليه اللي لبس بدله امن الدولة لانه عم يقول له لا اهلا ولا سهلا بجبران باسيل على طرابلس. هيك اليوم بتعدوا على المواطنين.